السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد المصري من كود 7 للبرمجيات. وعادي ممكن أفتح طاولة جديدة مثلا رقم 12 وأنزل لهم طلبات. البرنامج سهل جدا في التنقل بين الطاولات، وبيجيب لي الطاولة النشطة زي ما حضراتكم شايفين لحد ما يحاسب. بمجرد ما يحاسب الطاولة خلاص بتبقى متاحة. تعالوا دلوقتي ندخل على طاولة جديدة ونحط مشروبات جديدة. نختار أي قسم من الأقسام دي. شايفين؟ بختار القسم وبختار المنتجات اللي أنا عايزها. لو أنا دوست على منتج مرتين هيقول لي هذا المنتج موجود في الفاتورة، تستطيع تعديل الكمية له. أضغط فقط على الكمية وأغير الكمية اللي أنا عايزها وأضغط تم. اتغيرت الكمية واتغير الإجمالي وكل حاجة اتغيرت معايا. أبدأ أدخل على مثلا طاولة رقم 5 عايزين يحاسبوا. هضغط بس على خيارات الدفع. قال لي في خيارات دفع عندك نقدي وفي فيزا وفي تحويل، لو تحويل كاش او تحويل موبايل، وممكن تكون آجل. طيب لو اخترت النقدي بيجيب لي الرقم بالكامل اللي هو المتبقي الكامل 55 قيمة الفاتورة. وممكن اغير، يعني ممكن اعمل مثلا انه دفع لي 20 فقط. في الحالة دي هيقول لي الدفع بقى جزئي. هضغط على كلمة نقدي قال لي تم الدفع بنجاح. طيب دلوقتي لو دخلت على الفاتورة هلاقي الطاولة لسه متاحة لأن المبلغ ما اتدفعش بالكامل. ممتاز. أبدأ دلوقتي وفي دفع جزئي، أبدأ أدفع الباقي. مثلا هو دفع لي جزء نقدي ودفع لي جزء تحويل. مثلا هضغط على تحويل، قال لي هتدفع ال 35 كاملة تحويل، قلت له تم الدفع بنجاح. ممتاز. دلوقتي لو دخلت على الطاولات هلاقي ان الطاولة رقم 5 متاحة. لو ضغطت عليها يفتح لي ليها فاتورة جديدة وابدأ انزل المنتجات لو في ناس تانية قعدت على الطاولة رقم 5. في كمان طرق بيع باختيار اسم المنتج، يعني ممكن اختار اسم المنتج من هنا هينزل معايا على طول في الفاتورة. وممكن كمان لو عندي جهاز قارئ باركود ابيع بالباركود، يعني ممكن ابيع بالباركود كده. شايفين؟ ممكن كمان ابيع بالباركود. يبقى انا عندي 3 طرق للبيع. ممكن اضغط على المنتج من هنا على طول، وممكن اختار المنتج من هنا، وممكن اختار بالباركود. لو انا محتاج احذف اي صنف من الاصناف دي، لو عايز احذف البرتقال بقف على البرتقال هيجيب لي الاسم تحت، هضغط حذف الصنف اتحذف من الفاتورة ومن الاجمالي بسهولة جدا. لو عايز احذف اي صنف تاني بقف عليه وبحذفه عادي جدا، مفيش اي مشكلة. بعد ما تحمل برنامج كاشير الطاولات مع باركود من الرابط أسفل الفيديو، هنبدأ نفك الضغط عن البرنامج بالشكل ده ونبدأ نشتغل. هنشغل من ملف الرن، ولكن قبل تشغيل البرنامج لأول مرة في إعدادات لازم تتعمل. إعدادات بسيطة جدا مش هتاخد دقيقتين. هنبدأ نضغط كليك يمين وننشئ قاعدة بيانات أكسس جديدة، ونفتح قاعدة بيانات الأكسس علشان نفعل الماكرو ونعمل اعدادات العميل. هنضغط على فايل او ملف ونضغط على اوبشنز او اعدادات، ونضغط على الكلاينت سيتنجز او اعدادات العميل. هيبقى معمول 3 على الكونفيرم او على التأكيد. هشيل علامات الصح من على الكونفيرم او التأكيد، وهضغط موافق، وهضغط على كلمة فايل أو ملف، واضغط اوبشنز، واضغط على تراست سنتر أو مركز التوثيق، تراست سنتر سيتنجز أو إعدادات مركز التوثيق، واضغط على الماكرو سيتنجز أو إعدادات الماكرو. هتكون disable all macros، هعملها enable all macros أو تمكين كافة إعدادات الماكرو، وهضغط موافق موافق. كده أنا عملت إعدادات الماكرو. هبدأ أعمل إعدادات اللغة العربية للويندوز، ودي إعدادات اللغة الإدارية. مش هتقلب لغة الويندوز عربي ولا حاجة. هنضغط على سيتنجز أو إعدادات ونضغط على التايم أو اللانجوج، وهنختار اللغة اللانجوج، وهنضغط على Administrative Language Settings أو إعدادات اللغة الإدارية، وهنضغط على Change System Local أو تغيير اللغة المحلية، وهنختارها أي لغة عربية لأي دولة عربية. هي هتكون لو كانت إنجليزي هنختارها أي دولة عربية. بعد ما هختار دولة عربية Arabic هضغط اوكي وهضغط ابلاي وهضغط موافق. لو عمل ريستارت هيعمل ريستارت، وبعد كده هنشغل البرنامج يشتغل معانا بدون اي مشاكل. بعد كده هعمل سند تو للديسك توب.
ممكن اشغل من هنا عادي، وممكن اشغل من الديسك توب. لو شغلت من هنا هيبدأ يشتغل معايا في الخلفية. هنزل الخلفية كده، ولو شغلت من الديسك توب هبدأ الملف اهو، هبدأ اشغل بيه من الديسك توب، هيبدأ يشتغل معايا. هيقول لي تفعيل النسخة، هضغط على تفعيل النسخة، قال لي شكرا لتفعيلك النسخة. هبدأ اشغل تاني. اشتغل معايا البرنامج بالشكل اللي حضراتكم شايفينه، في الشيفت صباحي او مسائي، تلقائي هيجيب لي الشيفت اللي انا فيه. لو انا في المساء هيجيب لي المسائي، لو انا في الصباح هيجيب لي الصباحي. وممكن اغير. هبدأ اعمل الباسورد 1 2 3 اهو، 1 2 3، وهعمل دخول. هيبدأ يفتح معايا الكاشير. هضغط على اول حاجة قبل ما ادخل على شاشة الكاشير والمبيعات، هعمل اعدادات تغيير اللوجو واسم الشركة وارقام التليفونات اللي هتبقى على الفاتورة ورسالة الترحيب اللي هتكون على الفاتورة. هضغط على اعدادات البرنامج، فتح لي اعدادات البرنامج. هبدأ اكتب الاول اسم الشركة زي ما حضراتكم شايفين. بعد كده هضغط تحميل اللوجو واحمل اي لوجو انا عايزه. هحمل مثلا اللوجو الخاص بيا السهم. هبدأ اعمل ارقام التليفونات الخاصة بيا اللي المفروض هتظهر على الفاتورة. بعد ما كتبت ارقام التليفونات ممكن اكتب العنوان اللي هيظهر على الفاتورة، ولنفرض الفيوم. وهنكتب برضو اي رسالة ترحيبية ممكن نختارها. وعلى فكرة الرسالة دي ممكن نغيرها كل يوم، او ممكن نغيرها كل اسبوع او كل شهر، او في الاعياد نكتب مثلا كل عام وانتم بخير. الرسالة هتتغير معايا وهتطبع على الفاتورة بالكلام اللي انا هكتبه هنا. طيب، ممكن اعمل سجل تجاري ورقم ضريبي عادي جدا. هنا هختار حاجة مهمة جدا، وهي عدد الطاولات اللي انا محتاجها تظهر على البرنامج. البرنامج متاح فيه اكتر من 30 طاولة، في 35 طاولة. لو انا كتبت 40 طاولة هو مش هيقبل غير 35، لان ده اخر رقم في البرنامج. ممكن اعمل اقل عادي جدا. وممكن اغير عملة البرنامج، عندي جميع العملات موجودة. ممكن اغير العملة زي ما انا محتاج. انا مثلا هعمل جنيه المصري. ممكن افعل نظام الضريبة او الغي تفعيل نظام الضريبة. ولحد كده خلاص تمام. هعمل حفظ. شايفين بمجرد ما عملت حفظ اتغيرت اللوجوهات الخاصة بالبرنامج للوجو زي ما حضراتكم شايفين. طيب، هضغط حفظ وهضغط على خروج، وهضغط هنا على الكاشير. هيبدأ يفتح معايا الكاشير، ولكن انا ضايف منتجات. ممكن المنتجات دي حضرتك تغيرها من هنا. هتدخل على ادخال الاصناف. الاصناف كلها موجودة زي ما حضراتكم شايفين. طبعا مشروبات واكلات. انا ممكن دلوقتي احذف جميع المنتجات. اضغط على حذف جميع المنتجات. قال لي هل تريد فعلا حذف جميع المنتجات؟ نحذر، لو ضغطنا حذف هيحذف جميع المنتجات، وهبدأ اضيف منتج منتج. طيب، انا هنا هضغط لا، ولكن ممكن اعدل في اي منتج عندي كمان. ممكن اجيب على اي منتج كده اغير الباركود الخاص بيه، اقرأ من جهاز الباركود. وممكن ان انا اغير السعر الخاص بيه من هنا، او سعر الشراء من هنا. يعني لو عايز اعمل سعر شراء مثلا 80، وعايز اعمل سعر بيع 90 او 85، زي ما انا محتاج اغير السعر. هعمل حفظ. خلاص كده السعر اتحفظ. طيب تمام. هندخل دلوقتي على شاشة الكاشير. هبدأ اضغط على الكاشير، وهبدأ دلوقتي لو ضغطت على اي منتج قال لي من فضلك حدد رقم الطاولة اولا. هضغط على الطاولة. هنا جايب لي كل الطاولات اللي موجودة عندي، وجايب لي كمان زر للبيع التيك اواي لو انا محتاج ابيع حاجة تيك اواي ومش هيقعد على طاولة من الطاولات. طب دلوقتي لو حد جه مثلا وقعدوا على الطاولة رقم 3، هضغط على رقم 3 وهبدأ ان انا انزل لهم المنتجات اللي عندي. لو انا عايز اروح على المشروبات وانزل لهم مشروبات، خلاص كده انا عملت كل المنتجات اللي عايزها للفاتورة. دلوقتي جالي ناس تانية على الطاولة رقم 5، هضغط على الطاولات. دلوقتي شايفين قال لي طاولة مشغولة واحد، يعني في طاولة واحدة مشغولة وفي 34 طاولة متاحين. هضغط على الطاولة رقم 5، أبدأ أنزل المشروبات الخاصة بيها. دلوقتي لو الطاولة رقم 3 طلبوا مشروبات تانية، أقدر أروح للطاولة رقم 3، ألاقي المنتجات أو الطلبات اللي أنا نزلتها لهم، أبدأ أنزل طلبات تانية طلبوها. وعادي ممكن أفتح طاولة جديدة مثلا رقم 12.
وانزل لهم طلبات. البرنامج سهل جدا في التنقل بين الطاولات، وبيجيب لي الطاولة النشطة زي ما حضراتكم شايفين لحد ما يحاسب. بمجرد ما يحاسب الطاولة خلاص بتبقى متاحة. تعالوا دلوقتي ندخل على طاولة جديدة ونحط مشروبات جديدة. نختار أي قسم من الأقسام دي. شايفين بختار القسم وبختار المنتجات اللي أنا عايزها. لو أنا دوست على منتج مرتين هيقول لي هذا المنتج موجود في الفاتورة، تستطيع تعديل الكمية له. أضغط فقط على الكمية وأغير الكمية اللي أنا عايزها واضغط تم. اتغيرت الكمية واتغير الإجمالي وكل حاجة اتغيرت معايا. أبدأ أدخل على مثلا طاولة رقم 5 عايزين يحاسبوا. هضغط بس على خيارات الدفع. قال لي في خيارات دفع عندك نقدي وفي فيزا وفي تحويل، لو تحويل كاش أو تحويل موبايل، وممكن تكون آجل. طيب لو اخترت النقدي بيجيب لي الرقم بالكامل اللي هو المتبقي الكامل 55 قيمة الفاتورة. وممكن أغير، يعني ممكن أعمل مثلا إنه دفع لي 20 فقط. في الحالة دي هيقول لي الدفع بقى جزئي. هضغط على كلمة نقدي قال لي تم الدفع بنجاح. طيب دلوقتي لو دخلت على الفاتورة هلاقي الطاولة لسه متاحة لأن المبلغ ما اتدفعش بالكامل. ممتاز. أبدأ دلوقتي وفي دفع جزئي، أبدأ أدفع الباقي. مثلا هو دفع لي جزء نقدي ودفع لي جزء تحويل. مثلا هضغط على تحويل قال لي هتدفع ال 35 كاملة تحويل، قلت له تم الدفع بنجاح. ممتاز. دلوقتي لو دخلت على الطاولات هلاقي ان الطاولة رقم 5 متاحة. لو ضغطت عليها يفتح لي ليها فاتورة جديدة وابدأ انزل المنتجات لو في ناس تانية قعدت على الطاولة رقم 5. وبنفس الطريقة ابدأ اتنقل بين الطاولات المتاحة والطاولات غير المتاحة. ابدأ اضغط على اي طاولة تانية وابدأ احمل لها المنتجات الخاصة بيها. لو اني دفعت على طول الطاولة دي خلاص هتبقى متاحة بعد كده. لو دخلت على رقم 14 هلاقيها متاحة وهيفتح لي ليها طاولة أو فاتورة جديدة. بنفس الطريقة لو اخترت منتجات ودخلت على أقسام تانية واخترت منتجات تانية، أبدأ دلوقتي أدخل ألاقي الطاولة مشغولة. وحاليا لو دخلت على رقم 12 هلاقي الفاتورة بتاعتها، لو دخلت على رقم 14 هلاقي الفاتورة بتاعتها. ممتاز. البرنامج سهل جدا في الاستخدام. لو انا محتاج احذف اي صنف من الاصناف دي، لو عايز احذف البرتقال بقف على البرتقال هيجيب لي الاسم تحت، هضغط حذف الصنف اتحذف من الفاتورة ومن الاجمالي بسهولة جدا. لو عايز احذف اي صنف تاني بقف عليه وبحذفه عادي جدا مفيش اي مشكلة. طيب اضغط على الفاتورة رقم 5. شايفين احذف منها صنف، ازود ليها صنف، مفيش اي مشكلة عندي. ادخل على فاتورة جديدة مثلا رقم 16 وافتح لهم فاتورة. شايفين فتح فاتورة رقم 16 وقال لي في 6 طاولات مشغولة عندك. لو جالي دلوقتي عميل تيك اواي هعمل ايه؟ هضغط على الطاولات واضغط فقط على كلمة تيك اواي، فتح لي فاتورة تيك اواي. ابدأ ان انا احدد له الحاجات اللي هياخدها. ولو حاسب مثلا هحاسب، ما حاسبش. لو ما حاسبش ودخلت على فاتورة تانية ورجعت للتيك اواي هتلاقيها برضو موجودة لانه ما حاسبش. هبدأ احاسب عليها، مثلا هيحاسب بالفيزا وهضغط تم. قال لي تم الدفع بنجاح. شايفين طرق دفع جميلة جدا. لو محتاج ان انا اعمل طباعة بضغط على طباعة هيقول لي طباعة، اختار الطبعة اللي عندي. انا مش موصل طبعة حاليا. هيجيب لي الطباعة. لو محتاج احفظها بي دي اف هيحفظها لي بي دي اف. شايفين نفتح الفاتورة بي دي اف دلوقتي ونفرض بأي متصفح. شايفين الفاتورة جاب لي العنوان الخاص بي اهو الفيوم، وجاب لي اسم الشركة وجاب لي اللوجو وجايب لي رقم الفاتورة وجايب لي الوقت اللي اتعملت فيه واليوم اللي اتعملت فيه وطريقة الدفع كمان، سواء كان الدفع كامل أو تحويل أو دفع جزئي أو كذا. وجايب لي رقم الطاولة وجايب لي هنا تشرفنا بزيارتكم ونتمنى لكم السعادة، والكلمة دي ممكن أغيرها زي ما قلنا. وجايب لي للتواصل أرقام التليفونات اللي أنا اخترتها على الفاتورة. تمام. دلوقتي ممكن نروح لفاتورة جديدة. قايل لي رقم الطاولة، هبدأ أدخل على أي طاولة أنا عايزها. مثلا ولنفرض الطاولة رقم 19، فتح لي على الطاولة رقم 19. أبدأ أنزل المشروبات والمنتجات اللي عندي.
وابدا اعدل في الكميات زي ما انا محتاج. طب لو عايز اعدل في السعر، مثلا ال 12 دي عايز اعدلها، لو عايز اعملها 15 هيقول لي انت كده مزود 3 جنيه. لو عايز اعملها 12 هيقول لي صفر، مزود صفر. لو عايز اعملها 10 قال لي انت مزود 2 جنيه، والنسبة بتاعتهم 16%. لو انا عايز، شايفين مجرد ما بقف على الحاجة بيتيح لي ان انا اغير رقم على طول. لو عايز انقص 3 جنيه، خلاص قال لي انت نقص 25%. جاب لي فعلا السعر الجديد وعدل الفاتورة على الأسعار الجديدة، ولكن السعر لو اخترته تاني في حاجة تانية هيجيب لي السعر المسجل عندي، مش هيجيب السعر المسجل في الفاتورة دي. طيب ممتاز. أبدأ دلوقتي أضغط على الدفع واختار مثلا نقدي، قال لي تم الدفع بنجاح، وأبدأ أفتح فاتورة جديدة. لو نلاحظ رقم 19 دلوقتي لو دخلت هلاقيها متاحة إن أنا أعمل عليها فاتورة جديدة أخرى. لو خرجت وفتحت برضو شايفين ما اتعملتش لان انا ما اخترتش فيها منتجات. برضو اقدر اختار تيك اواي وانزل منتجات تيك اواي واحاسب عليها واضغط، شايفين، واطبع الفاتورة او افتح فاتورة جديدة. الكلام ده كله كلام ممتاز. لو انا عايز احذف فاتورة بضغط هنا على كلمة بحث واروح للفاتورة اللي انا محتاج ان انا احذفها، وبضغط حذف الفاتوره. هيقول لي هل تريد فعلا متاكد انك عايز تحذف الفاتوره؟ هقول له نعم. كده لو مش هلاقي رقم 9 في الفواتير كده اتحذفت. ممتاز. ابدا اضغط اخفاء البحث واعمل فاتوره جديده وادخل على الطاولات. لقيت عندي 5 طاولات متاحه، 5 طاولات مشغوله والباقي متاح. طب لو انا عندي طاولات اقل من كده ببدا اعدل في عدد الطاولات الخاصه بيا. لو مثلا عملت ان انا عندي 10 طاولات فقط وضغطت موافق، لو هنا دخلت على الكاشير هلاقي ان ال10 طاولات فقط هم اللي متاحين عندي على الكاشير. الكلام ده كلام ممتاز جدا. نيجي هنا نفتح فاتورة جديدة ونضغط على طاولة رقم 9. في كمان طرق بيع اكتر من الطريقة العادية. في كمان طرق بيع باختيار اسم المنتج، يعني ممكن اختار اسم المنتج من هنا هينزل معايا على طول في الفاتورة. وممكن كمان لو عندي جهاز قارئ باركود أبيع بالباركود، يعني ممكن أبيع بالباركود كده، شايفين، ممكن كمان أبيع بالباركود. يبقى أنا عندي 3 طرق للبيع. ممكن أضغط على المنتج من هنا على طول، وممكن أختار المنتج من هنا، وممكن أختار بالباركود. أبدأ أضغط على طريقة الدفع وأدفع مثلا بالفيزا. تعالوا نخرج ونعمل طبعا هنا هل تريد الخروج؟ هقول له نعم. البرنامج فيه طبعا مشتريات وفيه مصروفات وفيه موظفين وفيه تقارير. البرنامج فعلا برنامج شامل ومتكامل. ابدا دلوقتي اشوف تقارير مبيعات. لو عايز اشوف ايه اللي اتباع معايا اكتر حاجه في الشهر ده، شايفين جايبين لي بيقول البرتقال ليمون 5 كميات اتباعت، بلح الشام 5. جايب لي ترتيب تنازلي وجايب لي هنا رسم بياني للكلام ده، وممكن احفظ PDF واعمل طباعه. طيب لو دلوقتي محتاج اعمل تقرير شامل، لو عايز اشوف النهارده ايه اللي حصل هيقول لي انت بعت نقدي بكذا وبعت فيزا بكذا وتحويل بكذا واجل بكذا، وممكن اشوف التقرير وممكن اطبعه. طيب كمان اقدر اشوف الفواتير اللي انا عملتها النهارده بالكامل. شايفين جايب لي كل الفواتير اللي انا عملتها بالكامل. طيب ممكن اراجع الفواتير وممكن اطبعها PDF زي ما حضراتكم شايفين. طيب في تقرير تاني مهم جدا عندي وهو تقرير الشيفت. بضغط عليه وبختار الشيفت اللي انا محتاج اعمل التقرير ليه. ولنفرض الشيفت الصباحي واختار اليوم مثلا النهارده، واختار يومي جايب لي نقدي بكذا والفيزا بكذا والتحويل بكذا والاجل بكذا. لو عايز اغير الشيفت للمسائي قال لي مفيش شيفت مسائي للنهارده. تمام. برضو بنفس الطريقة اقدر اطبع الفواتير الخاصة بالشيفت ده واقدر ان انا اشوفها او احفظها PDF. طيب ممتاز. دلوقتي لو عايز اعمل اعدادات المستخدمين بضغط على اعدادات المستخدمين واشوف كلمة السر زي ما حضراتكم شايفين الكاشير كذا. ممكن اعدلها، اضغط على تعديل واعدل كلمة السر للي انا عايزه. لو عايز اعطيه صلاحيات تانية بعطيه الصلاحيات اللي انا عايزها.
لو عايز اعطيه بس صلاحية انه يدخل على الكاشير فقط زي ما حضراتكم شايفين اخليه يدخل على الكاشير فقط، وهضغط حفظ واضغط خروج. تعالوا ندخل بالكاشير ونشوف. هدخل بالكاشير والباسورد 1 2 3 وادخل. شايفين فتح لي على الكاشير فقط. ممتاز. طبعا الكاشير مش متاح لي انه يحذف فواتير، يعني لو هنلاحظ زر الحذف الفاتورة مش موجود. برضو نفس الكلام هيبدأ يشتغل بنفس طريقة الشغل. الأقسام دي بيجيب لي أول 8 أقسام بيجيبهم لي ظاهرين قدامي بحيث أبدأ أتنقل بينهم بسهولة. لو في قسم مش ظاهر بجيبه من هنا. لو عايز أظهر قسم هو في الآخر وأنا عايز أجيبه في الأول، بضغط على ترتيب الأقسام وبعدل بحذف الترتيب الحالي وببدأ أرتب الأقسام زي ما أنا محتاج. لو أنا محتاج الفطير الحلو يجي في الأول هجيبه في الأول، وبعديها المناقيش، بعديها مثلا المشروبات، بعديها البيتزا. هبدأ أجيب زي ما حضراتكم شايفين. هجيب التوصيل مثلا آخر حاجة خدمة توصيل واضغط حفظ. جاب لي، شايفين جاب لي الفطير الحلو أول حاجة، المناقيش، المشروبات بنفس الترتيب اللي أنا اخترته. تمام. لو في قسم مش ظاهر عندي ببدأ إن أنا أختاره من هنا. تمام كده خلاص. البرنامج احنا عرضنا كل حاجة فيه. لو طبعا في صنف جديد أنا لسه ما دخلتوش ومحتاج إن أنا أضيفه في الفاتورة، بضغط على إضافة صنف، بدخل الصنف على السريع من هنا وبضغط إضافة، بينزل بالكمية اللي أنا اخترتها. طبعا اقدر اعمل لو مثلا اخترنا الفاتوره رقم 3 اقدر ان انا اعمل خصم. مثلا لو عايز اعمل خصم 9 جنيه جاب لي الاجمالي 130. فكده البرنامج بالكامل عرضنا جميع مميزات البرنامج. لطلب البرنامج برجاء التواصل على رقم الواتساب اسفل الفيديو. سعر البرنامج هكتبه ان شاء الله تحت الفيديو بحيث الناس بدل ما تسأل على السعر هيكون مكتوب جاهز تحت هذا الفيديو. لو طلب البرنامج بعد ال7 أيام النسخة التجريبية تقدر تتواصل معي عن طريق الواتساب، مفعل لك البرنامج تفعيل دائم. كان معكم محمد المصري من كود 7 للبرمجيات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.